السلام عليكم الدراري. ما غنهضروش كيفاش تأهلت مصر 92 عام، حيت كان الحكم ديال الفار هو ترامب. ها واحد الايران واحد البيت. مبروك عليكم المصريين، مبروك عليكم، ترامب هو اللي حيد لكم هذا البيت هذا. الاحصائيات ديال المنتخبات العربية، شوف المغرب صاحبي جاي 7 النقاط. هنا باش يضرك خاطرك، علاش المغرب يجيب 7 النقاط وبحال مصر هي جايبه 5؟ ديرها بحال مصر جيب 5، ولا دير بحال الجزائر ربح الكويت، ولا ربح الاردن جيب 3 مثلا، او دير بحال قطر ما تجيب حتى نقطة. علاش اصاحبي جايب 7؟ علاش؟ ما عرفتش علاش جايبات 7 النقاط. في الاخر يخشيو نيوفهم معانا، والكره العربية ما كاين لا كره عربية ولا هم يحزنون. الدراري عرفتي شحال من بيت تماركا على عرب اسيا؟ بعدا نهضروا على عرب اسيا، قطر خسرت تريليونات ديال الدولارات، ولكن هذوك تيسكتوا، ما كيهضروا لا فار ما لا تحكيم، ما تيديروا حتى حاجة، تيلعبوا الكره تيمشيو بحالهم، تمركوا عليهم 10 البيوت. التعماري كعبو عالي ماركاو عليهم 5 وباقي لهم ماتش، غتضربهم الارجنتين ب4-0. عقلوا على هاد النتيجة الدراري، 4-0 باش غتضربهم الارجنتين. العراق مسكينه راكم عارفين، زيد عليها السعودية، الا حسبتي لهم هادوك غتلقى تضرب عليهم ماتش 32 بيت، 4 المنتخبات. شمال افريقيا المغرب تماركاو عليه 3 ومازال ماركا 6، اقوى هجوم. واحد الجزائر مسكينه ضربت الارجنتين ب3، ماركات 2 على الاردن، ماركات عليها 1، عندها ناقص 2. وتونس الله يسمح لينا منكم وصافي، والله العظيم لا كون لعبتوا مع المغرب غتخرجوا نيابكم وما عرفتش غديروا، ولكن ملي تلاقيتوا مع هادو راه شوش داروا ليكم، شي تيبكي شي مغبان شي بدلتوا المدرب دازوا. علاش؟ حيت ما لعبتوش نتوما مع المغرب، كون لعبتوا مع المغرب كون راه نيابكم مخرجينهم وغيضافوا لكم هاد المهابل اللي حدانا، غادي تزيدوهم هادوك ديال اللي لعبوا البارح في الشعار ديال المثلية، راكم عارفينهم صافي، وغادي نبقاو دايرين نتفرجوا فيكم. دراري اكلنا عون ربي وسمحوا لينا الخوت.